MC تيمو ستار، فولكينو MC، for you Syria، Aleppo City، ايه من حلب. خبروني العيد وصل، قلت لهم مو لعنا، الشعب عم يتقتل، يا عيد لا تشملنا، الموت محوطنا من اليمين والشمال، كل يوم عن يوم عم يتكاثر القتال، كل عيد عم يمرق منقول البعده أحلى، والحرب عم تسرق فرحة سوريا وأهلها. يا عيد لا تقربنا لحتى تنشف دمعة أمنا، يا عيد لا تقربنا لحتى سوريا ترد تلمنا. كيف بدنا نعمر كل يلي تهدم؟ كيف فينا نوحد شعب بعد ما تقسم؟ كيف فينا نعيد من غير ما نتلملم؟ كيف فينا نضحك سوريا عم تتألم؟ كيف بدك تجي ودموعنا ما عم تنشف؟ كيف فينا نرحب فيك والشعب عم يتلف؟ كيف فينا نفرح نسوان عم تترمل؟ وكيف فينا نفرح طفل بعد ما تيتم؟ كان عيد الطفل عنا ألعاب ومراجيح، وهلا صار الطفل يصيح يا ماما مي جريح، والأخبار كلها صارت قتيل وجريح، ولك أوقف القتال لكي نستريح. يا ربي انت ارحمنا من هالحالة سئلنا، وحكم العرب ما شبعت لسه عم تشرب دمنا. يا حاكم العرب أين الضمير؟ بإذن الله إلى جهنم وبئس المصير. يا حكام هاي سوريا الصحكم ما بيهمنا، لما دعمتوا الثورة عنا وين كنتوا بعدوان غزة؟ هالدنيا عبارة عن امتحان لا تنسى، يلا قتلوا فينا أكثر، في كم واحد منا لسه. شو بينفع العيد لما الأمة تشوف ابنها؟ يا أمي لا تبكي ابنك بالجنة عند ربنا. عيد الأضحى هذا تسمى لحتى نفرح فيه، مو لحتى الفرحة بدينا نسمها. هاي بكفي سلاح يلا ارمي لحتى تنشف دمعة امك ودمعة امي. يا اخي انت امتى بدك تصحى؟ نحن لقد تعبنا مللنا بالفصحى. اصحى اصحى اصحوا يا رجال، بلدنا عم تتدمر وبلاد الغرب كل مالها عم تتعمر، أطفال سوريا وغزة عم توعى على المآسي. يا الله يا رب العزة لا تنسى أهلي وناسي، بدل اللجأة لجئتين والدمعة دمعتين ودمنا بينهدر مرتين سوريا وفلسطين. يا عرب قتلوا فينا قتلوا فينا أكتر، عم يقرب يوم الدين لو نسيانو تذكر سوريا يلي كانت ورد مفتوح، وهلا عم تنده يا ولادي بصوت مبحوح. العيد أضحى سوريا ما بيصير عيد حتى توقف القتال. كنا نمشي بالشوارع ما يهمنا أي ساعة، أسمانا انحفرت على الحيطان وجبل الإذاعة. يا أخي إمتى إمتى بدك تصحى؟ نحن لقد تعبنا مللنا بالفصحى. اصحى اصحى. ايه من حلب لكل منال سوريين بلا عنوان، ولك سوريا عنوان الكرة الأرضية. ايه راجعين يا حلب.